اليوم جينا عند رضا واحسن رضا. رضا عنده واحد الكليب الجمال. شوف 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 شوف، تبارك الله. شوف سميتو اخويا دالماسيان. والله عنده 8 شهور. وهذا الجمال هذا، هذا الجمال، هذه الاناقه، تبارك الله. انا خويا انا النقا، الصلاح، الجمال. كاين واحد التوحيمه في العوينه. انا غنشوفوا دابا ال visage تيحمق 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 تيحمق، تبارك الله. شوف، شوف. جمال زوين ان شاء الله. تبارك الله. النميره رضا؟ 06 33. 06 33 63 44. 44 65. رضا راه باه عنده محل داخل، يعني انسان ثقه، ماشي من دوك الناس اللي يعني انسان. بهم قال نمشي معاك على الطبيب، ما كاينش هادي مشكل. ما تدويش على ساندويتش، تبارك الله. اللهم يسر. ريكو كلشي. تبارك. اشنو سميتو؟ ريكو. ريكو، تبارك الله. انا غنولعكم في الجمال ديالو. اللهم يسر. ريكو يا ريكو. الله باقي صغير انت. تبارك الله. معلومه. اييه. 2 سنينات. 8 شهور. 8 شهور. الصوريه ديالو. وراه مازال عندك شي حوايج في المحل، مشيشات وقطيطات. كاين كليبات صغار caniche. الزين و la taille. زين ولا. بياسه كتغني. مرحبا. خليني ما تدويش على الساندويتش. بغى شي حاجه الف مرحبا. نعاودو نذكروا بالنميره. شاركوا القناة باش تدعمونا وحنا نديروا مرحبا. حنا ما النميره. علينا غير نولعوكم. نولعوكم وكل شيء على المعقول. مرحبا. وما يربح غير مول القلب الابيض. مصداقية. واللي فيه تحراميات والله لا ربح. ما نديرو والله لا ربح. والله النميره رضا؟ 06 33. 06 33 63. 44 65. 44 65. كيف ما كتشوفوا الكليب راه الاناقة بحال مولاه. اللهم يسر. كليب راه كليب دابا راه يتكوبل، الا كان شي واحد عنده شي نتوه وبغى ياخذو راه l'accouplement بحار. ما تدويش على صوند الرعد. الرعد الاخوان. ها انتم خلينا نبقى بحال هكاك. ها هو الكلب داكشي ديال l'expo الاخوان، تبارك الله. شوف معايا، شوف معايا با، شوف شوف شوف. انا الجمال ديال الكلاب، تبارك. شوف لي الوقفة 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 الوقفه. انا غنولعكم داكشي ديال l'expo، داكشي ديال l'expo. خليه بقى واقف هذاك الكليب. انا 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 الرعد اخويا الرعد. اللهم يسر. كلمة اخيره. والله يدير الخير، واللي بغى شي حاجة الف مرحبا، واللي نيتو زوينة راه كيربح. مرحبا بالجميع اللي اتصل بيا من القناة يقول لي مرحبا نقضي معاه الغرض. وشنو سميتك؟ رضا. يعني راضي عليك الوالده، راضي عليك الوالد. اللهم يسر، اللهم يسر. رضا كما كتشوفوا ديما الاناقة. قول لنا النميره اخويا قبل ما نقطعوا. 6 33. 06 33 63. 44 65. اللهم يسر. رضا رضا ان شاء الله ليا في الكبيده عفط على راي.